Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Donc, aujourd'hui, je vous présente devant vous un fichier Excel qui va vous permettre de faire la gestion de votre personnel, quelle que soit bien sûr la société, soit une petite société, soit une grande société. Ici et dans ce fichier, nous avons trois fichiers. Fichier numéro un, tableau de bord, qui comporte bien sûr des histogrammes et des barres. Nous avons ici fichier 2 nommé données relatives aux employés, bien sûr qu'on va remplir pour avoir un tableau de bord de la société. Donc, on a bien sûr fait le remplissage des informations de le personnel de la société. Nous avons un fichier calcul qu'on va voir de quoi s'agit-il bien sûr. Donc, كيف قلنا عندنا الفيشي الاول تابلو دو الفيشي الثاني relatif aux employés يعني فين غادي ندخلوا لي دوني ديال لي زومبلويي يعني لي سالاري fichier numéro 3 فيه bien sûr le calcul هاد لو calcul bien sûr فيه la date d'embauche ديال لي salariés فيه la fourchette des salariés c'est-à-dire moins 3000 dirhams entre 4000 dirhams et 5000 dirhams 5000 dirhams 5000 dirhams 6000 dirhams et ainsi de suite et fait bien sûr le récapitulatif ديال les salariés et ديال les départements ديال la société. On va voir un exemple pour comprendre comment on peut travailler sur ce fichier. Donc, غنمشيو les données relatives aux employés. Supposons que l'employé il s'appelle Sami Ahmed. Donc, la date du contrat, c'est-à-dire امتى دخل la société. حنا هنا bien sûr le fichier calcul درنا le début de l'activité هو le 31/12/2013 يعني غنمشيو من le 31/12/2013 حتى jusqu'au jour d'aujourd'hui يعني حتى le 31/12/2021 donc supposons que هاد l'employé دخلته انا le 01/06/2015 c'est-à-dire كنعطيه واحد le salaire ديال 4500 les primes مثلا l'ensemble des primes اللي كنعطيه واصلين ل 800 les heures supplémentaires مثلا خدم واحد دونك حنا ما غاديش نحسبوا لي زور سيبليمونتير مي غنعطيو دو فاسون الياتوار نديرو مثلا واحد 300 درهم هنا ديبارتمون سيتادير هاد سامي احمد اين ديبارتمون خدام سيبوزون كو خدام ديبارتمون كونتابيليتي دونك هنا لي جور دو روبو الا كانوا كنديروهم اي لو سكور دو بيرفورمانس يعني شحال غنقط هذاك لو سالاري في هذاك مثلا هذاك لو مو بيان هذيك لاني غنمشيو دونك هاد لي دو كولون سي با لا بين حنا غنمشيو جوست لي كولون لي بلوز امبورطون غنمشيو ان اوتر سالاريي مثلا سالاري كريم دونك هنا لا دات دو كونترا سيبوزون كو دخلتو انا في لو 30 06 06 2017 هنا السالير مثلا عاطيه 5000 درهم ونديرو ليه حنا مثلا 7000 درهم 6000 درهم supposons que les primes 900 les heures supplémentaires 500 نديرو خدام département administratif دونك حنا درنا هاد دو سالاري جوست نشوفوا واش لي زوتر طابلو عمرو ولا لا دونك هنا غنعرفوا كومون يعني لو سيستيم ديال هاد لي فيشي هذا كيفاش كيمشي مع لو رومبليساج ديال هاد لو طابلو هذا دونك عمرنا لو سالاري الاول غنمشيو نشوفوا دونك مني عمرنا لو سالاري الاول حنا قلنا انه كيتوشي 4500 درهم دونك كنمشي لو كالكول كنلقى عندي هنا ان سالاري كيتوش 4500 درهم دونك هنا لقيت واحد دوزيام سالاري يتوش 6000 درهم دونك غنلقاها في لا ترونش ديال 6000 درهم دونك entre 5000 dirhams et 6000 dirhams عندي واحد السالاري il touche 6000 dirhams d'accord concernant la date de contrat هنا لو سالاري الاول شحال امتى دخلتو لو 1 6 2015 دونك مشينا لو 31 12 2015 غنلقى عندي لو سالاري دخل دونك غيبقى عندي من لو 31 12 حتى 2021 دونك 1 1 1 1 اي علاش ولات عندي هنا جوج بيان سور حيت دخل عندي ان اوتر سالاري دخلته في لو 36 2017 دونك لو 36
2017 راه تزادني واحد لو سالاري ثاني. يعني شحال ولا عندي من سالاري في لا سوسيتي؟ ولاو عندي دو سالاري. يعني 2017 دو سالاري، وبقاو عندي دو سالاري 2018 2019 2020 2021. دونك انا الا جيت ل 2020 ودخلت ان سالاري، راه غتولي عندي هنا 3 وغتولي عندي هنا 3. دونك فهمنا اول حاجه ليطاب الاولى. نمشيو نكملو الغومبليساج. سيبوزون كو واحد لو سالاريي سميتو حميد، نديرو مثلا دخلتو مثلا في لو 31 07 2020. دونك هنا درنا 2020 ومشينا لو كالكول، غنلقاو 2020 راه تزادني واحد لو سالاري ولا 3. 2019 ولا كانوا جوج، 2020 ولاو 3. دونك زادني ان سالاري. نديرو لو سالير ديالو مثلا 3000 درهم. لي بريم نديرو مثلا 300. لي زور سيبليمونتير زيرو. نديرو خدام في ديبارتمون تكنيك. دونك ديبارتمون تكنيك غنمشيو نزيدو عاوتاني ان اوتر سالاري ولا اون اوتر سالاري. نديرو امينه. سيبوزون كو انا دخلتها حتى هي في لو 31 اوت 2020. يعني الا مشينا لو كالكول غنلقاو انها تزادني ان اوتر سالاري. كانت هنا 3 ولات 4. دونك 2020 ولات 4. نكملو لي زانفورماسيون ديال لو سالاري. دونك نعطيو ان سالير ديال 10000 درهم، نعطيوها 300 0. خدام مثلا في سيرفيس ادمينستراتيف، هي طلعت لي اوتوماتيك. غنزيدو ان اوتر سالاري، نزيدو مثلا سفيان. نديرو انه دخل في لو 31 01 2021. نعطيو ان سالير ديال 8000. لي بريم 200. لي زور سيبليمونتير نديرو ليه واحد 500. داكوغ. ندخلو مثلا هو في سيرفيس كونطابيليتي. دونك نديرو كونطابيليتي اونتر. داكوغ. دونك هنا دخلنا دو سالاري في سيرفيس كونطابيليتي، ودخلنا دو سالاري في سيرفيس ادمينستراتيف، ودخلنا ان سالاري في سيرفيس تكنيك. داكوغ. دونك فهمنا ليطاب الاولى. الا جينا هنايا غنلقاو هاد لو طابلو هذا باقي ما عمرش. دونك هذا غادي نوريكم بيان سور كومون اون فا لو رومبلير. دونك هاد لو طابلو اون فا لو رومبلير. هنا عرفنا كيفاش كيدخلوا لي سالاري. هنا عرفنا ان مثلا كنجي هنا في هاد لا ترونش هادي كنلقى عندي deux salariés, ils touchent entre 3000 et 4000. Un salarié, il touche entre 5000 et 6000. Un salarié touche entre 7000 et 8000. Un salarié touche entre 9000 et 10000. D'accord. Alors, un jour, le tableau de bord, on a le tableau de bord Amar. D'accord. Donc, هو le tableau de bord Amar ليا. أول tableau de bord فيه le nombre de salariés. C'est-à-dire, في 2015 كان عندي أول embauchage. يعني أول embauchage كان في 2015. يعني ولا عندي ان سالاري. ها هي واحد. 2016 كان عندي واحد. في 2017 جي امبوشي ان اوتر سالاري، ولاو عندي دو سالاري. 2018 جي ريان امبوشي. 2019 جي ريان امبوشي. 2020 جي امبوشي دو سالاري. يعني رجعنا لي دوني غنلقى 2020 جي امبوشي دو سالاري. ها هما طلعوا لي هنا دو سالاري. 2021 جي امبوشي ان سالاري. لو توتال ديال لي سالاري كو جي امبوشي هما 5 سالاري جوسكا 2021. يعني من 2015 2021 ولاو عندي 5 سالاري. هذاك فهمنا دابا الكونسيبت اللي حسبنا هنا غنلقاو 5 سالاري. هذا هو لو بروميير تابلو. دوزيام تابلو كونسيرنون لو نومبر دومبلويي بار سالير. لو نومبر دومبلويي بار سالير. هنا دو سالاريي توش اونتر 3000 et 4000. Un salarié touche entre 5000 et 6000. Un salarié entre 7000 et 8000. Et un salarié touche entre 9000 et 10000. D'accord. فهمنا لو نومبر دومبلويي بار سالير. يعني هنا كيبين لي شحال ديال لومبلويي كيتوشيو في هذيك لا ترونش. يعني مثلا هنا في هذه لا ترونش هذه عندي دو سالاري اللي كيتوشيو اونتر 3000 et 4000. داكوغ. فهمنا لو نومبر دومبلويي بار سالير. عندي هنا لا ريبارتيسيون دي سالير. لا ريبارتيسيون دي سالير يعني هنا كنشوفوا ليفوليسيون ديال لي سالير. دونك عندي 6000 كتهبط حتى موان 4000 كتطلع حتى 10000. دونك هنا كتعطيني لا ريبارتيسيون ديال لي سالير في لا سوسيتي. غنمشيو لو كونت. هذا ما غاديش يطلع ليا. علاش؟ حيت غادي نديرو الغومبليساج ديال ان اوتر طابلو.
وهذا بيان سور ما غاديش يطلع ليا حيت خاصنا نديرو لو رومبليساج ديال ان اوتر تابلو. اون فا فوار كومون اون فا رومبلير هاد لو تابلو هذا. عندي ان اوتر تابلو اللي فيه لي سالاري. دونك لي سالاري اللي عمرنا هنايا ها هما طلعوا لي هنايا. دونك الا بغيت مدام امينه كنكليكي هنا كنلقى الى ديبارتمون خدامه في ديبارتمون ادمينستراتيف. لا دات دو كونطرا امتى دخلات في 8 3 في 31 8 2020. لو سالير ديالها 10000 درهم، لي بريم 300، لي زور سيبليمونتير زيرو. الا بغينا سفيان خدام في ديبارتمون كونتابيليتي، دات دو كونطرا لو 31 1 2021، لو سالير ديالو 8000، لو بريم لي بريم 200، لي زور سيبليمونتير 500. داكور. دونك فهمنا لو كونسيبت. غنمشيو لا بارتي كالكول بور رومبلير هاد لو تابلو. دونك هاد لو تابلو هذا عنده علاقه مع لو تابلو ديال لي كونت او لو كونت او لو تابلو ديال لي ريبارتيسيون دي سالير. هنا عندنا كيف قلنا ديبارتمون كونتابيليتي، عندنا ديبارتمون ادمينستراتيف، عندنا ديبارتمون تكنيك. دونك انا الى جيت هنايا وكتبت ديبارتمون كونتابيليتي، شنو غادي يعطيني؟ هو عطاني لو توتال ديال لو ديبارتمون كونتابيليتي، يعني شحال الناس اللي خدامين في ديبارتمون كونتابيليتي. عندي دو سالاري ها هما، جاب ليا لو توتال ديالهم. عندي واحد كيتوشي 4500 وواحد كيتوشي 8000. الا جمعناهم شحال غيعطيوني؟ 12500. ها هي طلعت لي 12500. يعني هنا كيعطيني لو توتال ديال لا ديبارتمون، يعني لا شارج ديال لي ديبارتمون بارابور لو بيلون ديالي. دونك هنا لي بريم ديال لا ديبارتمون كونتابيليتي كامله 2500، لي بريم لي زور سيبليمونتير شحال، لو توتال، لو نومبر دومبلويي. يعني عندي هنا 2 امبلويي في الديبارتمون كونتابيليتي ها هما. لو سالير موين 6200. هنا لو نومبر دو جور دو ترافاي، يعني هنا الا بغيت نزيد في الديبارتمون كونتابيليتي لي جور دو روبو نقدر نزيدهم. يعني مثلا عنده 2 جور دو روبو. شوفوا شنو غادي يوقع ليا هنايا. فوالا ها هو nombre de jours d'arrêt de travail 2 jours, nombre moyen d'arrêt 1 jour. Il a un service administratif ad comme il est كما كتبنا في لو طابلو administratif. درنا اونتري غنلقى عطيني لو توتال ديال لي سيرفيس ادمينستراتيف. الا درنا سيرفيس تكنيك يعطيني لو توتال ديال لو سيرفيس تكنيك سول سالاري. دونك هنا ديبارتمون كونتابيليتي دو سالاريي، ادمينستراتيف دو سالاريي، سيرفيس تكنيك ان سول سالاري. دونك هذا هو لو طابلو هذا كيعمل اوتوماتيكمون حتى هو. il suffit juste de remplir la colonne département. الا رجعنا دابا لو طابلو دو بور غنلقاو التقسيم او بيان لا سوب ديفيزيون ديال لي زادمينستراسيون ou bien les départements اللي عندي في لا سوسيتي. دونك هنا كنشوف ان ديبارتمون كونتابيليتي وديبارتمون ادمينستراتيف قد دخل من ناحيه لي سالير تقريبا ومن ناحيه لي سالاري، يعني دو سالاري وحتى من ناحيه لي سالير راه بيان سور متقاربين 12500 و 16000. مي سيرفيس تكنيك راه قل منهم بجوج. علاش؟ حيت فيه ان سول سالاري وحتى لو سالير اللي معطي لهذاك لو سالاري راه قليل. دونك هنا كيعطيني لا ديفيرونس ما بين لي ديبارتمون ديالي في لا سوسيتي. هنا لا ريبارتيسيون باردون دي سالير، سيتادير كيعطيني هنا لو سالير، لو بريم اي لي زور سيبليمونتير. دونك عندي هنا في سيرفيس كونتابيليتي اللي هو كبير بزاف هو لو سالير اي كيجي من بعدو لي زور سيبليمون لي بريم باردون. دونك لي بريم اي لي زور سيبليمونتير كيوصلوني حتى ل 15000 درهم. داكور. سيرفيس ادمينستراتيف يعني هنا 15000 درهم اللي هو راه هو التوتال، راه هو هذا التوتال اللي شفنا 17500. دونك الا خديت لي بريم ولي سالير بلوس لي زور سيبليمونتير اللي هما الاخرين اللي تيكونوا قلال راه كيعطيني 17500. كونسيرنون سيرفيس كونتابيليتي عندي ان توتال ديال 14300. يعني الا جمعت لي بريم ولو سالير باردون بلوس لي بريم بلوس لي زور سيبليمونتير غتعطيني هذيك 14200، يعني هاهي اقل من 15. هنا سيرفيس تكنيك عنده 3000، ها هي اقل من 5000، يعني ما عندوش ديجا لي زور سيبليمونتير. وكيف قلنا هنا هاد لا بارتي هادي كونسيرنون لي سالاري، يعني هنا كل ما تزادوا عندي لي سالاري غادي نقدر ندير
لو شوا ديالي. يعني مثلا لو سالاري كريم غنلقاه ولا امينه ولا سفيان ولا كريم، غنلقاه في سيرفيس ادمنستراتيف، ولا سالاري سامي سيرفيس كونتابيليتي. لو سالير ديالو امتى دخل، les primes et les heures supplémentaires. Donc, j'espère que c'est clair. Donc, les gens qui veulent récupérer ce fichier, ils peuvent me contacter par mail et je vais leur envoyer, bien sûr, le fichier.